السلام عليكم. في هاد لا فيديو تحت الطلب ديالكم غادي نكمل السيري ديال الفيديوهات اللي كنت كنحط لكم فيها الاسئله المتوقعه بخصوص كل مشهد من المشاهد اللي كاينين في القصه ولا المسرحيه ديال اونتيغون ديال جون انوي. وصلنا دابا لا سين 9. غادي نخدم معكم 3 ديال لي سين في هذا الفيديو. لا سين 9 اللي كان فيها لو كور بوحدو، ولا سين 10 اللي كانت فيها اونتيغون مع لي 3 غارد، ولا سين 11 اللي فيها اونتيغون وكريون ولي غارد. غندير لكم كاع الاسئله اللي يقدروا يتحطوا نهار الامتحان الجهوي في حاله تحط لينا واحد ليكستري من هاد لاسين. ما تبخلوش عليا بالجيم والبارطاج مع الاصدقاء ديالكم، ودعوا الاب ديالي وجميع الاباء ديال المسلمين بالرحمه والمغفره وبالتوفيق للجميع. ونبداو على بركه الله. نصيحه قبل ما نبدا، قبل ما تبداو خدامين لي كيسيون ديال لاسين تمشيو تعاودوا تراجعوها، يعني عاودوا تفرجوا في الفيديو اللي شرحت فيه لاسين 9 عاده جيو عاودوا خدموا لي كيسيون باش هكذا تقدروا تكابتوريو بزاف ديال لي زانفورماسيون، احسن ما تبقاو غير خدامين بارتجاليه. نبداو على بركه الله. دو كوا بارل لو كور دون سيت انترفونسيون؟ مني جا لينا هاد لو كور بوحدو فوق الخشبه، علاش كان داوي لينا بالضبط؟ Le corps intervient pour expliquer aux spectateurs جا باش يشرح ويفسر للمشاهدين la différence entre le drame et la tragédie، جا باش يقول لنا الفرق ما بين التراجيدي وما بين الدراما. كاين سو كي كاركتيريز لا تراجيدي، اشنو اللي كيميز لينا التراجيدي؟ باش غنعرف مثلا هذه المسرحيه راه هي كتنتمي للتراجيدي ماشي للدرام. La tragédie se caractérise par un enchaînement d'actions où tout est joué et connu d'avance. يعني التراجيدي كتميز بالتسلسل ديال الاحداث اللي كل شيء كيلعب فيها الادوار وعارفين الاحداث، يعني قبل ما يبداو يلعبوا عارفين اشنو غادي يوقع بالضبط. لا تراجيدي ا اون فان مالوروز، والتراجيدي كتكون دائما عندها نهايه حزينه، يعني على العكس ديال الدراما تقدر تكون نهايه يعني كيتبدلوا الاحداث، ولكن في التراجيدي لا، الاحداث اللي كيكون لينا عليهم لو برولوغ هما اللي كيوقعوا، ما كيوقع حتى شي تغيير ولا شي اختلاف في الدور ديال شي ممثل، وكتكون دائما النهايه حزينه. كاين سو كي كاركتيريز لو درام، اشنو اللي كيميز لينا الدراما؟ Le drame se caractérise par la liberté laissée au cours des événements, par les retournements de situation et par la fin qui n'est jamais certaine. الدراما عندنا نهايه غير يعني ما متيقنيش من النهايه. فلا كانت عندنا واحد المسرحيه دراميه النهايه ما كنكونوش عارفين شنو غادي يوقع بالضبط، على العكس ديال لا تراجيدي النهايه كتكون معروفه، يعني النهايه دائما كتكون حزينه. والاحداث في الدراما يقدروا يوقع لهم واحد التغيير ملي كيكونوا لعبوا الشخصيات، على العكس ديال التراجيدي ما كيوقع حتى شي تغيير في الاحداث. كي سو كيل فو بور ديكلونشي لا ماشين انفيرنال دو لا تراجيدي، كيفاش خصنا زعما نديرو باش كيما كنديرو ديك الدفعه باش تبدا عندنا الاحداث التراجيديه في لا تراجيدي. Il suffit d'un simple événement pour que la machine infernale de la tragédie se déclenche. كيخصنا واحد الحدث ساهل وبسيط. هذا الحدث هذا ولدي حالف لا سكت، هذا الحدث هذا اللي هو بسيط هو اللي كيدير لنا الدفعه باش كيبداو عندنا دوك الاحداث اللي كتادي الى النهايه المأساويه اللي قلنا، بحال مثلا لو بوتي كو دو بوس. المهم ديك الدفعه اللي غادي تخلي لنا ديك الاحداث اللي غادي تادي لنا الموت تبدا. Quels sont les autres ingrédients nécessaires à la tragédie؟ اشنا هما الحوايج كما كنقولوا المكملات اللي غيخليو لنا ضروريه باش يخليو لنا لا تراجيدي انها تكون. Les autres ingrédients nécessaires à la tragédie sont les cris كيكون فيها الصراخ، les révoltes التمرد وداكشي، les silences الهدوء، les oppositions يعني التضاد وواحد معاكس مع الاخر، كيكون عندنا لا مور الموت، لا ترايزيون الخيانه، لو ديزيسبوار يعني واحد كيفقد الامل ديالو، لي زيكلا المهم كيكون الصراع والقتال والخيانه والموت والضد والهدوء، هادشي كامل هما بحال كنقولوا مكملات باش تكمل لينا هاد لا تراجيدي. Quelle est la caractéristique essentielle de l'action dans la tragédie؟ اشنو اللي كيميز لينا الحاجه المهمه اللي كتميز لينا الحدث في التراجيدي؟ ديجا قلت لكم ان الحدث في التراجيدي كيكون حدث لا رجعه فيه، يعني اون فوا ديكلونشي لاكسيون دون لا تراجيدي، مني اون فوا كيبدا عندنا واحد الحدث في التراجيدي، هذا الحدث هذا كيكون irréversible يعني غير قابل اننا نرجعوا فيه. هي هذه ان نو بو با ريفونير اون اريير، صافي ما كنبقاوش قادرين اننا نرجعوا للور.
Maintenant le ressort est bondé, cela n'a plus qu'à se dérouler tout seul. كيف قال لنا لو برولوغ صافي، يعني كما كنقولوا الدرجه الاولى طلعات ولا هذه، يعني داكشي غادي يبقى غادي بوحدو. ندوزو دابا باش نشوفوا لاسين 10 ونديروا لي كيسيون اللي يقدروا يتحطوا نهار الامتحان الجهوي في حاله تحطت لينا هاد لاسين هادي. هاد لاسين 10 كاينه ما بين اونتيغون لو بيرسوناج برينسيبال ديالنا وما بين لي 3 غارد والريسبونسابل ديال لو غارد اللي جا عند كريون باش يخبروا بداكشي سميتو جوناس. عقلوا عليه مزيان. اول سؤال عندنا كيتي لاريفي ا اونتيغون، اشنو وقع الاونتيغون مادام كاينه مع لي غارد الا وحصلوها. Antigone a été arrêté en train d'enterrer le cadavre de Polynice. دابا تفكرت واحد الحاجه، الناس اللي كيصيفطوا ليا في الخاص يسمحوا لي، ما كنقدرش نجاوب كلشي، فقط نجاوب داكشي اللي قدرت عليه. وبالنسبه لواحد الملاحظه، شحال من واحد مني كنبغي نصحح عليه كنلقاه مصيفط ليا كاتب وداكشي، ولكني اون فوا كنشوف الكتابه ديال لي بيرسوناج مكتوبه بطريقه خاطئه. دوك الاساسيات اللي قلت لكم، يعني ما عرفتيش تكتب السميه تاع الشخصيات ولو جونغ صحيح، وهادو داك لو طابلو ما عرفتيش تجيبيه صحيح. صافي كتعطيني عليك بعدا انا واحد الفكره انك ما ضابطش المسائل ديالك، صافي ما كنكملش الصحاح لداكشي اللي صيفطوا ليا. يعني حاولوا انكم تركزوا على السميات. الناس اللي باغا تصيفط ليا نصح لها شي حاجه، ركزوا على السميات وركزوا على دوك الاساسيات، ممنوع الخطا فيهم. ديك الساعه نقدر نصح لكم اي حاجه اخرى. والناس اللي كنجاوبهم راه عندهم الزهر، واللي ما كنجاوبهمش يسمحوا ليا، راه غير مع الوقت وصافي. كالو غاتيل ايتي اريتي بار كي، يعني في اي وقت وقفوها وشكون اللي وقفها. Antigone a été arrêtée à midi par les gardes de Crayon. Antigone وقفوها à midi، يعني ملي كنقول لكم à midi يعني المحاولة الثانية ديالها، وقفوها لي غارد ديال من هاد لي غارد ديال كرايون. Antigone المرة الأولى ملي حاولت تدفن خوها ما حصلوها ما والو، رجعات. والمرة الثانية ملي حاولت تدفنو هي فاش حصلوها وجابوها دوفون كرايون. كومو Antigone a-t-elle été arrêtée، يعني كيفاش وقفوا هاد Antigone هادي ولا كيفاش حصلوها. au moment où le soleil était très fort، مني في اللحظه اللي كانت فيها الشمس حاره بزاف يعني à midi، Antigone a profité d'un relâchement dans la garde pour enterrer le cadavre de Polynice. Antigone استغلت الفرصه ديال هذاك الاستراحه اللي بغاو ياخذوا اللي بغاو ياخذوا الحراس، يبعدوا شويه الاستراحه، غير يبعدوا شويه من حدا الجثه ويقلبوا على شي ضل اللي بقاو فيه. وحاولت انها تدفن الجثه ديال بولينيس. كيفاش بغات دير؟ اون غراتون لا تيغ افيك سيما. الطريقه كيفاش حاولت تدفنو انها بدات كتحفر بالضفار ديالها والاصابع ديالها في الارض باش تهز التراب وتلوحهم على الجثه ديال بولينيس. كومون لي غارد تريتيل Antigone، كيفاش لي غارد تعاملوا مع Antigone. لي غارد تريت مال Antigone، يعني لي غارد تعاملوا بواحد الطريقه خايبه مع Antigone. ils se moquent d'elle، بداو كيضحكوا عليها. لا ميبريز يعني يستهزئوا منها وداكشي. et ne prête aucune attention à ce qu'elle dit ou ce qu'elle ressent، وما تسوقوش ليها لا الهضره اللي كتقول ولا داكشي اللي كتحس بيه. Pourquoi Antigone dit qu'elle est la fille d'Oedipe؟ علاش Antigone قالت لهم انا راني Antigone la fille d'Oedipe؟ علاش جبدات الاب ديالها ملي حصلوها لي غارد؟ Antigone dit qu'elle est la fille d'Oedipe parce qu'elle n'a pas l'intention de s'enfuir. قالت لهم انا بنت اوديب، اذا انا ما عنديش انني النيه انني نهرب من يشدوها لي غارد. elle veut être traitée dignement et correctement، بغات انهم يتعاملوا معها يعني بطريقه صحيحه وبادب. Pourquoi Antigone se débattait lorsqu'elle était arrêtée par les gardes؟ علاش Antigone هادي لو بيرسوناج برينسيبال ديالنا علاش بدات كتصارع ولا كتضارب يعني كتجابد مع لي غارد مني حصلوها كتدفن في الجثه ديال بولينيس. Antigone se débattait au moment de son arrestation parce qu'elle voulait terminer son travail. Antigone بدات كتجابد وكتجار مع لي غارد مني وقفوها. علاش؟ حيت هي بغات تكمل فولي تيرميني سون طرافاي، بغات تكمل العمل ديالها اللي هو الدفن ديال الجثه ديال بولينيس. هي يلاه لاح التراب وني ما كملاتش لانها ما قدراتش انها تغطي الجثه كامله ديال بولينيس بالتراب. مني جاو حصلوها لي غارد بدات كتجابد معاهم، يعني كتقول لهم زعما خليوني غتشدوني خليوني غير نكمل المهمه ديالي ولا لو طرافاي ديالي. ابري لاريستاسيون d'Antigone، من بعد ما وقفوا Antigone وشدوها، اكوا بونس لي 3 غارد؟ فاش بداو كيفكروا لي 3 غارد؟ قلنا داك لو غارد اللي جا عند كرايون سميتو جوناس.
Les trois gardes pensent fêter cet événement dans un bistrot pour se saouler et s'amuser comme il faut. فكروا انهم يمشيو يحتفلوا بهذا الحدث هذا لانهم زعما شدوا المجرم ويستمتعوا في واحد الحانه يمشيو يشربوا داكشي. Il pense aussi à une éventuelle récompense وقالوا واقيلا يقدر يعطينا كريون يعطينا واحد المكافاه. هاد إيل كتعود على لي تخوا غارد. ندوزو دابا لاسين المواليه هكا سالينا لاسين 10 غندوزو دابا لاسين 11. هاد لاسين 11 كاينه ما بين كريون اونتيغون و لي غارد. يعني اونتيغون ملي بقات كتجابد مع لي غارد وداكشي دخل كريون باش يشوف اشنو واقع. السؤال الاول pourquoi Crayon est-il surpris lorsqu'il entre sur scène علاش Crayon le roi de Thèbes le mari d'Eurydice et le père de Aimon تفاجئ من يدخل فوق ولا دخل فوق الخشبه. تفاجئ حيت لقى اونتيغون بنت الاخت ديالو كاينه. Crayon est surpris parce qu'il a vu Antigone ménoter. يعني لقاو Antigone دايرين ليها لي غارد المينوط. Il a pensé que sa nièce a été arrêtée par erreur. وفكر هاد إيه هو Crayon فكر انه تقدر هاد Antigone هادي يكون وقفوها غير بالخطأ. يعني ما يكونش هادشي اللي شاف هو اللي شافت عينيه بصح. Relevez les étapes de l'arrestation d'Antigone dans le récit fait par le garde Jonas. قالك غتجبد لي زيتاب المراحل ديال التوقيف ديال اونتيغون كيف عاودها لينا لو غارد جوناس. هاد لو غارد جوناس عقلوا عليه مزيان يعني مرحله بمرحله اشنو بدا كيعاود لك خيو. لي زيتاب دو لاريستاسيون سون المراحل ديال التوقيف ديال اونتيغون هما هادو. ابري لو غوتور من بعد ما رجع هاد جوناس عاد لي غارد الاخرين. لي غارد اون ريكوفير لو كادافر دو تير يعني لقى دوك لي غارد حيدوا التراب من فوق الجثه. Les gardes se sont mis sur hauteur pour bien surveiller le cadavre. يعني كانوا في واحد البلاصه اللي زعما مزيان باش يحرسوا الجثه مزيان. Jonas demande une chic à Boudous pour faire passer une petite fatigue. وهاد جوناس طلب واحد التبغ من كاله ولا ما نعرف طلبها من عند صديق ديالو اللي كيحرس معاه حتى هو سميتو بودوز. قال لي يعطيني واحد ديك الكاله ولا ما نعرف يديرها باش تحيد ليه شويه ديال العيا. Jonas se retourne ملي دار جوناس اي فوا اونتيغون اون تران دو غراتي لا تير. لقى اونتيغون بانت ليه كتحفر في الارض pour pouvoir terminer l'enterrement de son frère باش تكمل الدفن ديال الجثه ديال بولينيس. Jonas a empoigné Antigone qui se débattait comme une folle. يعني هاد جوناس هذا شد أنتيغون اللي باركه كتجابد معاه بحال شي مسطيه parce qu'elle voulait achever son frère حيت بغات زعما تدفن الاخ ديالها وتكمل المهمه ديال الدفن. جوناس a couru vers Antigone pour l'arrêter. يعني جوناس جرى عند أنتيغون باش يوقفها. Antigone n'a pas fui. Antigone ما هربتش. Elle a continué à gratter la terre pour pouvoir terminer l'enterrement de son frère. كملات في الحفر في الارض باش تهز تراب وتلوحو على الجثه وتكمل الدفن ديال بولينيس. يعني هي واخا شافت جوناس ما خافتش ما والو. المهم الهدف ديالها انها تكمل الدفن ديال بولينيس. Jonas a empoigné Antigone qui se débattait comme une folle parce qu'elle voulait achever son travail. ومن بعد تاني عاود شدها وهي باكا كتصارع معاه بحال شي مسطيه باش تكمل العمل ديالها. Les gardes ont recouvert le cadavre de terre puis ils ont passé la relève à d'autres gardes et sont partis voir Crayon. من بعد هاد لي غارد هادو حيدوا ثاني الطاب اللي دار على الجثه وعيطوا على الجروب الاخر ديال الحراسه باش يحرسوا الجثه ومشاو عند Crayon وداو معاهم أونتيغون. Les gardes ont emmené Antigone à Crayon. les gardes صافي داو أونتيغون عند كابخوندون دو لابوش دونتيغون. اشنو قالت أونتيغون ولا باش قرات أونتيغون ولا اشنو خرجت أونتيغون على الفم ديالها. Antigone reconnaît les faits et affirme avoir enterré son frère 2 fois. Antigone يعني قرات راسها واكدت على انها حاولت تدفن خوها جوج ديال المرات. La première fois à l'aube يعني à 4h du matin et la deuxième fois à midi والمره الثانيه à midi. يعني فيما تسمعوا à 4h du matin راه هي à l'aube يعني ما تصحابوهاش انها حاولت تدفن خوها 3 ديال المرات فقط. جوج ديال المرات. المره الاولى à 4h du matin مع ديك الباله المصديه القديمه اللي مغرافيه فيها السميه ديال بولينيس. والمره الثانيه لا دوزيام فوا اميدي وهي كتحفر بالاصابع ديالها.
أنتيغون اتيل مونتي او اتيل دي لا فيريتي؟ واش أنتيغون يسولوها واش كذبات ولا قالت الحقيقه ديال هادشي هذا. Antigone n'a pas nié la vérité parce qu'elle est consciente de ce qu'elle a fait. Antigone ما نكراتش الحقيقة حيت هي واعية بهذا الشيء هذا اللي دارت. Elle a volontairement choisi la mort. هي اختياريا عزلات أنها تموت. Et elle subit les conséquences de son acte. وأنها مستعدة أنها كما كنقولوا تحصد النتائج ديال هذا التصرف ديالها. يعني هاد لاكس ديالها هو l'enterrement du cadavre de Polynice. ولو travail ديالها هو l'enterrement du cadavre de Polynice. ولو projet ديالها هو l'enterrement du cadavre de Polynice. Quel type de phrase emploie-t-il pour s'adresser à Antigone؟ كخيون اش من نوع ديال الجمل استعمل هو كيدوي مع Antigone؟ يعني واش دي فراز exclamative interrogative إن نوع ديال لي فراز. Crayon emploie des phrases interrogatives parce qu'il veut savoir si le garde dit la vérité ou s'il ment. يعني هو بغى يعرف كيطرح اسئله باغي يعرف واش هاد لو غارد هذا اللي هو جوناس واش يكذب ولا كيقول الحقيقه. داكشي علاش كيسول في أنتيغون. Pourquoi Crayon veut-il garder en secret les 3 gardes؟ علاش هاد كرايون هذا قال داك لو بوتي باج دي عليا هاد لي غارد يعني ما تخليهمش يخرجوا من لو بالي، خليهم غير تما في القصر. علاش بغا يخليهم مدرقين باش حتى واحد ما يسيق الخبار لهاد المحاوله ديال أنتيغون، خصوصا انها اللي حاول يدفن الجثه هو من العائله الملكيه وخصهم يشوفوا ضروري كرايون شنو غيدير معاه. داكشي علاش بغا يخلي هادشي سري. Après cet événement, Crayon s'est senti menacé. من وراء هذا الحدث ديال ان أنتيغون شدوها من بعد محاوله ديال الدفن ديال الجثه ديال خوها، كرايون حس براسو بحال مهدد. Alors il a préféré étouffer cette affaire pour ne pas laisser à ses ennemis l'occasion de s'aimer les troubles. وبغى انه يخبي هاد لافير هادي، هاد لافير اللي هي الدفن، المحاوله تاع الدفن ديال بولينيس، باش ما يخليش فرصه للاعداء ديالو ولا يعطيهم شي مناسبه انهم زعما ينوضوا عليه الصداع. il pense faire disparaître les 3 gardes. بغى انه فكر انه يغبر هاد لي 3 gardes يعني يقتلهم. seul détenteur du secret حيت هما الوحيدين اللي عارفين هاد السر هذا. convaincre Antigone pour qu'elle ne refasse pas une telle erreur. ويقنع أنتيغون باش ما تبقاش تعاود هاد الخطأ مرة أخرى. et rétablir enfin l'ordre à Thèbes. ويعاود يرجع تاني الأمن والسلام والأوامر ديالو تسمع في تيب. montrer l'importance dramatique de cette scène. قالك بين ليا مثلا هذا يقدر هو يكون السؤال 9 ولا 10 يقول لك بين ليا الدور المهم ديال الدراما اللي كاين في هاد لا سين هادي. Cette scène est très importante sur le plan dramatique. هاد المشهد هذا اللي ما بين أنتيغون و كرايون لي غارد هو مهم بزاف على le plan dramatique parce qu'elle prépare la confrontation qui suit entre Crayon et Antigone. هذا الحدث مهم حيت هو اللي غيمهد لينا للصراع اللي غيكون ما بين الشخصيات بجوج اللي هما أنتيغون و كرايون et à l'issue de laquelle Antigone sera condamnée à mourir. ومن بعد هاد لا كونفرونطاسيون أنتيغون غادي تحكم عليها بالموت وغادي تسالي عندنا القصه. يعني هذا المشهد مهم بزاف حيت هو كما كنقولوا المشهد اللي صافي الاحداث ديال القصه غتبدا تسلسل بوحدها وغادي تسالي عندنا القصه. هذا هو اخر سؤال كان عندنا. نتمنى انكم تكونوا استفدتوا من هاد الاسئله اللي درت لكم بخصوص لا سين 9 10 و 11. تسناو لي كيسيون اللي غندير لا سين 12 غندير لها فيديو خاص حيت طويله بزاف. ما تبخلوش عليا بجام بارطاج مع الاصدقاء ديالكم ودعوه الاب ديالي وجميع الاباء ديال المسلمين بالرحمه والمغفره وبالتوفيق للجميع.